السلام عليكم، هيدا immobilier عبد الواحد في موقع Logement. كنا قبيلة هضرنا على l'appartement deuxième étage، هادي ال premier étage ديالها، escalier privatif بطبيعة الحال. Des appartements اللي هما spacieux ان صح التعبير، كبار، 115 mètres carrés، يعني sans les escaliers، ب les escaliers غتكون 150 mètres carrés. هذا الصالون ديالها هو هذا. Bon، salon، the living room هو هذا. عندنا chambre، هو bedroom هذا الاول. هنايا suite parentale ان صح التعبير. عاوتاني بلاكار غيكون مقسم مغلف. عندك البالكون وعندك salle de bain. الميزة ديال هاد الدار فيها واحد الميزة زوينه، هاد الميزة زوينه، هاد الميزة زوينه، غادي نقولها لكم في الاخر كما العاده. الا شفتوا الفيديو الاول غادي تعرفوها، ما شفتوش الفيديو الثاني، الفيديو الاول، الفيديو الثاني اللي هو هذا، غادي تعرفوا شنو هي هاد الميزة هادي. هذا salle de bain ديال الدار. هنا troisième chambre، هذا bedroom. عندنا سيدي، عندنا ال هادي ها هي بلاصة التلفازه، هي المراح. المراح صراحة كنسميها انا جنة الارض. جنة الارض شنو هي؟ بالمناسبة جنة الارض هي بيت واسع وامرأة صالحة ومسجد قريب. هذه هي جنة الارض ديالها. هذه هي الميزة الثالثة اللي واقف عندنا دابا، قلت لكم هي هادي cuisine équipée. المراح من هنا كيفاش تيبان، ربما غتكونوا حسبتو 3 salles de bain، deux salles de bain ديال الدار، الاول ها هو والثاني ها هو والثالث راه لهيه بيت نعاس. C'est-à-dire 3 salles de bain اللي كاين في هاد الدار، فيها العرض، المراح متيسع، la simplicité. بالمناسبة الناس اللي تيهز عليهم الزواق وعز عليهم، هذا اكبر خطا هو هذاك الزواق. غتسولني علاش، غادي نقول لك تخيل في هذه البلاصة نحطو لها التلفازه كيفاش غيبان الحال، ياك simple، ولكن تحط فيه التلفازه راه غيولي ديكور. شنو ندير؟ حطيتي غير طابلو في الحيط غيبان، في حين الا كان هذاك الزواق وكثرة ال bardage، ال bardage زوين ولكن الا كان بزاف عاوتاني كيجي هنايا تيبان. حط حيط simple وتحط فيه غير التلفازه تيبان بشكل اخر، وهكذا. خاص الدار تبان spacieuse، من غير خاصها تبان spacieuse بالالوان، من غير انها هي تكون spacieuse بحد ذاتها. هذا هو اللي كاين. Bon، هذه هي الدار ديالنا، هي هذه. الثمن راه زوين بزاف، اقل من الثمن اللي كتشوفو في السوق كاع بحال هاد les appartements هادو. مرحبا بكم.